تكسر بيضة فوق راسك. اها. انا جال 50 ورده. وش بيك هذا؟ صاحبي خلاص خلاص. تيك توك هذا ولي live اخويا. خويا اركب، سلام، اركب من اللور خويا، ربي يحفظك الكباب. معليش. سلام، ça va؟ راك رايح؟ واش سفيان، ça va؟ الحمد لله. موح زين اخويا، واش قلت لي رايح؟ ايه رايك محمود رحمون. شوف شوف خويا، خليني ندير live معليش، رانا نقصروا برك. خويا هذا اللي راكب وراك criminel، نعرفه. شكون؟ شكون هذا؟ شكون لك؟ الله يا خويا ما ترايلي مش صعيب. يا راجل كفاية. ما ترايلي. السيد يقول لي criminel. لا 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 لا، ما يعرفوكش صحيبي، ما يعرفوكش. criminel. ما يعرفوكش صحيبي، خلا ما جاوني يعرفني. لا لا، criminel اخويا جول. يا ما تقلقش روحك صحيبي. السيد تم دير لي live هنا في إيه خلاص، ندير live مع روحي. يا خويا ندير live مع روحي، انا مشني معاك. live مع روحك اخويا، دور صور روحك اخويا، لك مصور معاك. مفيكسي تليفون صاحبي، مفيكسي خلاص خويا. جا السيد عاش يقول لك هو criminel. لا موح موح فوتنا اخويا، ربي يحفظك. خلاص ما تقلقش روحك صاحبي، فوتنا موح خويا على الهضرة هذه الزايدة تاعك. criminel، لا يعرفني انا criminel. علاش خويا موح فوتنا منه، دير لنا تحديات ونبعثوا لك les cadeaux. هاي روحوا خاوتي نديروا، نبداو بالتحديات وتهلاو برك الدعم خاوتي، كبسوا برك، كبسوا كبسوا. خويا نبعث لك 50 ورده وفريني فرنسيل. يا انا حبيب وش بيك اخويا هذا، وش بيك هذا على جال الورد راح تقتلني يا خويا. خلاص صاحبي تلاقى برك يا ودي، تو شم دقيقة يا صاحبي، وش بيك هذا على جال 50 ورده هذا، تو بيك هذا؟ صاحبي خلاص خلاص. تيك توك هذا ولي live اخويا. خلاص صاحبي خلاص خلاص اخويا، على 50 ورده قريب تكسر لي راسي. اي خلاص صاحبي، وش راسك؟ فرا عادي، دير live تيك توك. خبطت لي راسي في الكرسانه وتقول لي فرا normal برك. لا فرا normal اخويا، حبسني ربي الرحمة على الوالدين، حبسني. انا رايحين بطلت اخويا ما نروحش، حبسني يا اخويا، حبسني يا اخويا ما نروحش. ربي يهديك. اي دحيلي déjà ال live. خلاص صاحبي خلاص ما تنرفاش صايب خلاص. اي والله خلاص سيد على 50 روضة 50 ورده راهي يقسم لي راسي على زوجتي، وش بيك؟ وديك يقسم لك عليك تزيد فيها برك 50 راسي ومش عارف عليك تزيد عليها. فاك فعلا نزيد عليها انت يا راجل، نحي déjà ال live لانه ما مسوكش بيا بال live بعد. لا تسوق عليا بال live اخويا، اسمح لي. لا تسوق عليا بال live اخويا. خلاص اسمح لي، ما تسوقش عني بال live اخويا. خلاص اسمح لي، لا تزيد عليها برك. خلاص اسمح لي، قلت لك اسمح لي اسمح لي صاي. خلينا نقصروا مع الجماعة. جا اسمع خلاص والله ولات لي اغنية انا. جا وراك رايح منها. انا رايح قلت لي رايح. يا اسمع دوك ندورو دوك. شو ندورو؟ دوك ندورو. جاني رايح الحمام راح. يا دوك ندورو صاحبي لك مقلق برك يا ودور منا. خلاص خلاص صاحبي خلاص. يا موح فوتنا من اللقطات هذو تاعك يا موح. موح فوتنا من اللقطات هذو تاعك. دير لي live انا وتحكي لي مع الناس خويا نبعث لك ورده كسر بيضة فوق راسك. يا خلينا فوق خاوتي خلاص صمتها صاي. شي بيضة هذه كاع عندي البيضة انا هنا في الطوموبيل. فوتونا خاوتي من البيض التمسخير تاعكم. عندي البيض انا على جال ورده نرخص روحي انا خاوتي. مش كيما هكا شفت والله يا خويا حبسوا يرخصوني. والله صعب حبسوا يرخصوني. والله صعب شوفوا commentaire لي درك قال لي دير بيضة من نيتو هذا. ديرها انت ديرها. شفت ولد شو يرخصوا بيك يقول لك كسر بيضة. فوتنا موح فوتنا موح. هذه الناس اللي تتبع في تيك توك، هذه الناس اللي تتبع في تيك توك تتبع في الله ربي يهديكم برك اخويا. هذاك شنو نقولوا برك. اسمح لي اسمح موح موح فوتنا موح موح. نبعث لك سبع وكسر بيضة فوق راسك. وش اخويا حبست لي؟ لا طبعا حبيبي مش تقلقش ما تقلقش. اي ديني راه عليا الحالة. الواحد من الصباح ما رقدش، هو بايت في السوق خدام اخويا. انا جاي نفليكسي. ها؟ يا رب يا اخويا وين رحت اخويا؟ سكرت عليا البيبان انا محبوس هنا والله. ها؟ اسمح لي والله اسمح لي، شريت بيض برك. شريت البيض. انا رايحين خويا وين راك واش قلت لي؟ موح خويا موح. ما تقوليش راح ديرها. وشي تكسر بيضة فوق راسك. صحيح. انا جاب 50 ورده. ها موح وراك يا موح. موح لا خويا موح خويا بطلت ما تكسرهاش فوق راسك، كسرها فوق راس ال client اللي راهو معاك. كسرها فوق هذا سما. كيفاه؟ خلينا صاحبي، قال لي كسرها فوق راسك. يا ودي فوتنا صاحبي، ضيف عندي هنا هذا يكسر فوق راسك. ايش قلت لي فوق راسي انا؟ لا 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 قال لي انا، لا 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 قال لي انا، قال لي انا كسرها لي فوق راسي. لي انا لي. يا اخي قلت لي تا ولا تبدل نفس السوجي. شنو؟ خلاص 16 ما تقلقش صاير ريا ريا. واش بيك هذا؟ ريا صاحبي ريا ريا ما تقلقش. يا راجل كما انا كله بمسطاشي ولا تكسر لي بيضة فوق راسي. يقصر يقصر. مو انا في صبري ما لعبتهاش اللعبة هذه. تاع كسر لي بيضة فوق راسي. ما نديرهاش بيك صاحبي انا ما خطاتش. واش بيك هذا؟ ما تقلقش. جا روحك تيفي برك راه عليا الحال صاحبي، ربي يحفظك فوتنا منه هذا. انا كوبي وقول له بعد نرجع لك موح تاعك. موح نبعث لك 3 سبوعه وكسر له بيضة فوق راسه. صاب انا قريت لينا. سنة في واحد برك. كنت من الصباح تم ندير انجينيا بطلي نفليكسي نشري بيض نشري منه. يا ودي وش بيك يا صاحبي؟ ها؟ تاني قصروا معايا يا راجل. وش بيك الحبيب تقصروا معايا بحبه؟ قدم برك قدم هنايا او في فيكسي ماهوش لايف نقصروا معاك دايرين كاميرا كاشي. لا عليك اخويا لا. ما لا عليك اخويا.